بسم الله الرحمن الرحيم. نكمل على هذا المثال للكوردينيشن ما بين بريكر 2 مع 1 وثم 1 مع 0. فلإكمال مثل هذا المثال نفترض أنه صار فولت على left to breaker 3 اللي هو right to breaker 2. فكم الماكسيموم current fault current؟ الماكسيموم fault current حيساوي ال V square line to neutral على Z Thevenin seen by breaker 2. فحيكون احنا عندنا الفولتج 34.5 في 10 أس 3 تقسيم جذر 3 الكل تقسيم 25 جي 25 اللي هي مقاومة 10 زائدا 10 زائدا 5. طبعا هذه راح تكون معطى. إلى الآن احنا ما دخلنا في موضوع إيجاد الفولت كارنتس في distribution system. حيكون الناتج تقريبا 796 أمبير اللي هي تقريبا 800 أمبير. أنا سهلت الموضوع إلى يعني يساوي 300 أمبير. ففي هذه الحالة هذا اللي هو الماكسيموم كارنت. فيكون عندي الاي فولت seen by breaker 2 حيصير 800 مضروب في 5 على 200 مضروب في 1 على التايم سيتنج. احنا اخترنا لبريكر 2 تايم سيتنج 3 فحتساوي 6.7 أمبير. في هذه الحالة أنا أروح للرسمة. هيكون something هنا، والتي دي اس لبريكر 2 قلنا انها 2 فحطلع الى هنا فتكون عندي هذا الزمن. فيكون الزمن هذا تقريبا 0.6 seconds. فالريلاي تايم حيصير 0.6 second. عندنا احنا تي دي اس ال2 هي 2 اخترناها، والسيركت بريكر 2 تايم حتصير 0.1 نجمعها مع بعض فالتوتال total operating time هيصير 0.7 second. الآن لبريكر نمبر 1 احنا عندنا الكوردينيشن تايم اللي نطلبه ما بين بريكر 2 وبريكر 1 حيكون 0.3 second. فيكون total operating time السيركت بريكر 1 المفروض يكون أكبر من أو يساوي
البوينت 7 زائدا البوينت 3 اللي هو 1 سكند. فعندي أنا 1 سكند. عندي التي اس البريكر 1 احنا اخترناه 2. لو نرجع للحل في البداية كذا هنلاحظ انه التي اس وجدناه البريكر 1 يساوي 2. فنوجد الآن التي دي اس من الرسمة. تي دي اس البريكر 1. نجي للرسمة. عندنا أولا التيار ل circuit breaker 1 حيساوي I fault maximum seen by breaker 1 في هذه الحالة حيكون 800 مضروب في 5/400 لأن التي اس بريكر نمبر 1 عندنا 400 إلى 5 current transformer في 1/TS1 اللي هو 2. فحيكون عندنا الناتج 5 أمبير. فنجي من الرسمة الآن. عندنا 5 أمبير وعندنا الزمن 1 سكند، فالمفروض يتقاطعون. نلاحظ انه نقطة التقاطع هنا عندي 1 سكند، وعندي 5 أمبير. طبعا جاية أعلى من ال TDS3 بشيء بسيط. فأنا بما أني أعلى من ال TDS3 فاختار TDS4 في الحالة هذه. فإذا اخترت TDS4 هيكون التوتال اوبريتنج تايم تقريبا 1.3 سكند. فاختار TDS4. فاختار TDS4 البريكر 1 يساوي 4. فيكون في الحالة هذه عندي الريلي تايم حيساوي 1.3 سكند، والسيركت بريكر زي ما احنا عارفين 1 حياخد 0.1 سكند to operate to trip يعني. فالتوتال اوبريتنج تايم لبريكر 1 بناء على الخيارات اللي اخترناها اللي هي TDS يساوي 4 والTS يساوي 2 حيكون عندي 1.4 seconds، وهذه أكبر من 1 seconds اللي تكلمنا عنها. ففي عندي في coordination كبير. لو جينا بنحسب الكوردينيشن في الحالة هذه حيساوي 1.4 minus 0.7 حيصير 0.7 seconds، وهذه أكبر من 0.3. الآن احنا عملنا setting لسيركت بريكر 1، فنعمل check للمينيموم fault current.
check for minimum fault current coordination time between circuit breaker 2 and circuit breaker 1. فما هو المينيمم فولت كارنت في حالة هذه؟ المينيمم فولت كارنت حيكون معطى، ولكن إلى أن ندخل في عملية حسابات الفولت كارنت 34.5 في 10⁻³ كيلو فولت قسمة 2 في J25. فعندي أنا operating time circuit breaker 2 total operating أو total clearing time، نقول operating time أحسن. فعندي TS يساوي 3 و TDS breaker 2 تصير 400 5 على 200 في 1/3. هتساوي 3.33 أمبير. وبناء على التي دي اس اللي عندنا 2 مع 3.33 أمبير، نشوف هنا ف 3.3 تكون something هنا تقريبا مع 2 هنحصل على 0.85 second. فالتايم relay time 0.85 seconds. circuit breaker time operating time 0.1. فالتوتال عندنا يساوي 0.95 seconds. نجي لي circuit breaker 1 في حال المينيموم، نحسب التوتال operating time فتصير عندنا احنا عندنا TS 2 البريكر 1 و TDS البريكر 1 عندنا 4. فأول حاجة نحسب المينيموم فولت كارنت، يصير 400 5 على 400 في 1/2 فيساوي تقريبا 2.5 أمبير. فنحسب 2.5 أمبير مع TDS 4 كم الزمن 2.5، يعني هنا مع TDS 4 فيكون الزمن عندي 2.2 seconds. فهذا الريلي تايم يساوي 2.2 seconds. السيركت بريكر 1 time 0.1 seconds. فيكون التوتال operating time 2.3 seconds. الآن الكوردينيشن نتأكد أنها أكبر من 0.3 فحتساوي 2.3 ناقص total operating time للبريكر 1 0.95 فحيساوي
تقريبا 1.35 seconds، وهذه أكبر من ال 0.3 seconds المطلوبة. فتشيكت. ننتقل إلى السيتنج لسيركت بريكر 0. احنا عرفنا انه التي اس سيركت بريكر 0 حيساوي 2. نحتاج الآن التي دي اس سيركت بريكر 0 تكون مجهولة ونحتاج نوجدها. نرجع لنفس الرسمة ونقول انه حصل fault to the right of circuit breaker 1 to the left of circuit breaker 2. كم راح يكون هنا الماكس والمينيموم؟ الماكسيموم فولت حيساوي 34.5 في 10 أس 3 تقسيم جذر 3 تقسيم جي 15 اللي هو المقاومة 10 زائدا الترانسفورمر امبيدنس 5 و330 أمبير. تقريبا. فعندي الاي اف داش في سيركت بريكر 0 او نقول في سيركت بريكر 1 هيكون 1330 في 5 على 400 في 1 على 2 اللي هو التي اس للسيركت بريكر 1. فاحنا الآن حنحل operating time. نقول operating time for circuit breaker 1 عشان نحدد كم operating time circuit breaker 0 يكون. فحيكون قسمة أو ضرب 5 قسمة 400 حيكون الناتج 8.3 أمبير. فبناء على التي اس عندي تي دي اس سيركت بريكر 1 قلنا انها 4. فالاوبريتنج تايم او الريلاي تايم حيساوي تقريبا عندي 8.3 يعني هنا اروح ل4 حيكون الناتج تقريبا 1 سكند. ف1 سكند. والسيركت بريكر تايم مثل ما احنا عارفين سيركت بريكر 1 حيكون 0.1. فالتوتال اوبريتنج تايم يصير 1.1 سكند. سيركت بريكر 0 المفروض الزمن يكون أكبر من ال 1.1 زائدا ال 0.3 اللي هي coordination time، يعني يكون أكبر من 1.4. فحيكون الفولت على سيركت بريكر 0
1330 5 على 400 في 1 على TS of circuit breaker 0. احنا عارفين ان circuit breaker 0 TS فيها 2، حيعطينا نفس الناتج 8.3 أمبير. لكن حنختار TDS 0 اللي راح تحقق لي الزمن هذا أكبر من 1.4. فنجي هنا ونشوف 1.4 اللي هو هذه 1.1 1.2 1.3 1.4 هنا مع 1.4 لابد أننا نتقاطع مع 8.3. فيكون something ما بين 5 TDS 5 و6، فنختار 6. ف-TDS 6 هو اللي حنختاره. بالتالي الزمن حيكون 1.5 هنا 1.6 يعني 1.55 تقريبا. فيكون TDS 6، فالريلي تايم هيصير 1.55 سكند. فالآن عملنا setting لسيركت بريكر 0. الآن نعمل checking أخير coordination time between circuit breaker 0 and circuit breaker 1 at minimum fault current left to circuit breaker 2. فنحتاج نحسب السيركت بريكر 2، يعني نحتاج نحسب المينيمم فولت كارنت اللي حيحصل هنا. احنا حسبنا الماكس، نحسب المينيمم حيكون لاين تو لاين فولت اللي هو يكون 34.5 في 10 أس 3 تقسيم جذر 3 قسمة 2 في جي 15 اللي هي حيعطيني نص الماكسيموم كارنت اللي هو 665 أمبير. فيكون الآي من سين باي بريكر 1 هيساوي 665 أمبير. فالآي F1 داش على بريكر 1 حيساوي 665 في 5 على 400 في 1 على 2 حيكون الناتج 4.12 أمبير. فعندي البريكر 1 عندي TS 2 زي ما أنا حطيتها هنا، والTDS قلنا أنها 4 زي ما اخترناها. فالتايم الريلي تايم حيساوي عندي 4.1 تقاطعها مع 4 حيكون something هنا
1.1 2 3 4 1.48 تقريبا سكند، بيكون الناتج عندي 1.48 سكند. مع السيركت بريكر 1 تايم هتكون 0.1، فالتوتال اوبريتنج تايم 1.58 سكند. نجي للسيركت بريكر 0، عندنا التي اس سيركت بريكر 0 2 والتي اس والتي دي اس. السيركت بريكر 0 اخترناها احنا تساوي 6، فالتايم حيساوي او الريلي تايم عندنا 6 مع 4 او عفوا الفولت كارنت، بما انها نفس التي اس ما بين سيركت بريكر 0 واند 1 ونفس الفولت كارنت، فحيكون نفس الشيء 4.12 امبير زي ما هو هنا. فالريلي تايم في الحالة هذه حيساوي 4.1 مع 6 يعني هنا، وهذه تقريبا 2.2 سكند. فالسيركت بريكر 0 تايم حيكون 0.1، فالإجمالي total operating time للسيركت بريكر 0 حيكون 2.3 سكند. إذا بنحسب الكوردينيشن تايم في الحالة هذه حيكون 2.3 ماينس الزمن هذا 1.58 حيكون 0.72 أكبر من 0.3 سكند المطلوبة. وبكذا احنا انتهينا من السؤال، واخترنا التايم سيتنج واخترنا التايم دايل سيتنج للريليز جميعها for all relays. وشكرا لكم.